السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناة إلكترو سوليسيون. إن شاء الله من خلال هذا الفيديو سوف نقوم بشرح مفصل لبرامج غسالة الأطباق بوش موديل SMS 68 ME 09 E. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس لتتوصلوا بجديد هذه القناة، وكذلك الضغط على زر لايك والانضمام لصفحتنا على الفيسبوك. سوف تجدون رابط هذه الصفحة في صندوق الوصف أسفل هذا الفيديو. نقوم أولا بتشغيل الغسالة، وذلك بالضغط على زر التشغيل وزر الإطفاء. نبدأ مع أول برنامج في هذه الغسالة، وهو البرنامج المكثف. مدته 2:15 وحرارته 70 درجة مئوية. دورة هذا البرنامج مصممة للطناجر والمقالي وأدوات الفرن والشواء والأطقم التي لا تتأثر بالحرارة وذات الاتساخ الكثيف، والتي بها بقايا طعام محروق أو أغذية متيبسة أو جافة. ولا ينصح بوضع الأطباق الهشة أو الأواني الخزفية أو الزجاجية، لأن حرارة هذا البرنامج جد مرتفعة. البرنامج الثاني في هذه الغسالة يسمى البرنامج أوتوماتيكي. دورة هذا البرنامج مصممة للأواني المتسخة بشكل خفيف إلى عالية الاتساخ، وهو مناسب للاستعمال اليومي. مدته 1:40 وحرارته من 55 إلى 65. بالنسبة لوقت هذا البرنامج وحرارته تتغير حسب درجة اتساخ الأواني، لأن دورة هذا البرنامج تعمل بنظام المستشعرات التي تقوم بقياس درجة اتساخ الأواني. البرنامج الثالث يسمى البرنامج الاقتصادي. دورته مصممة للأواني المتسخة بشكل عادي أو متوسط الاتساخ. حرارة هذا البرنامج 50 درجة مئوية، ومدة الغسيل 3 ساعات و55 دقيقة. رغم طول مدة هذا البرنامج، فإنه يعتبر الأكثر اقتصادا من حيث استهلاك الماء والكهرباء، حيث أن هذا البرنامج هو الوحيد الذي يأتي متكافئ مع لوحة بيانات الطاقة. كما أنه يمكن جمع أواني الفطور والغداء والعشاء وغسلهم في دورة واحدة من خلال هذا البرنامج، لأنه يحتوي على 5 مراحل من الغسل. أي مرحلة الغسيل المسبق لإزالة الأطعمة المتيبسة، ثم مرحلة الغسيل الرئيسية، ثم مرحلة الشطف البيني، ثم رابع مرحلة في هذه الدورة هي مرحلة الشطف الرئيسية، ثم آخر مرحلة هي مرحلة التجفيف. البرنامج الرابع في هذه الغسالة هو البرنامج الهادئ أو البرنامج الليلي. دورته مصممة خصيصا للاستعمال الليلي، وهو خاص بالأواني متوسطة الاتساخ أو عادية الاتساخ والتي ليس بها بقايا طعام جاف أو متيبس، كما أنه صالح للأواني حديثة الاستعمال. مدته 4 ساعات وحرارته 55 درجة مئوية. البرنامج الخامس في هذه الغسالة هو البرنامج الحساس أو ديليكا، خاص بالأواني المتسخة بشكل خفيف. هذا البرنامج دورته مصممة للأواني الحساسة كالزجاج والأواني الخزفية والبلاستيكية وغيرها من الأواني التي لا تتأثر بالحرارة. مدته ساعة و35 دقيقة وحرارته 40 درجة مئوية. ثم نمر إلى البرنامج السادس أو البرنامج اليومي. دورته مصممة للأواني ذات الاتساخ الخفيف أو العادي، والتي لا يتواجد بها بقايا طعام متيبس أو جاف، لأن دورة هذا البرنامج لا تحتوي على مرحلة الغسيل المسبق لإزالة بقايا الطعام الجاف، بل توفر على مرحلة الغسيل الرئيسية ومرحلة الشطف ثم مرحلة التجفيف. حرارة هذا البرنامج تصل إلى 65 درجة مئوية، ومدة الغسيل هي ساعة، يعني أن البرنامج مناسب للاستعمال اليومي. ثم البرنامج ما قبل الأخير في هذه الغسالة وهو البرنامج السريع 35 دقيقة، خاص بجميع الأواني قليلة الاتساخ مع انعدام وجود بقايا طعام متيبس. حرارة هذا البرنامج 45 درجة مئوية. هذا البرنامج لا يحتوي على مرحلة الغسيل المسبق، وكذلك لا توجد به مرحلة التجفيف، أي مرحلة الغسيل فقط ثم مرحلة الشطف. ثم آخر برنامج في هذه الغسالة هو برنامج الغسل المسبق أو الغسل الأولي. يقوم هذا البرنامج بشطف الأواني المحملة داخل الغسالة في انتظار ملء الغسالة بأواني الوجبة المقبلة لغسلهم في دورة واحدة. مدته 15 دقيقة، ويمكن استغلال هذا البرنامج للأواني التي بها أطعمة محروقة أو متيبسة أو ملتصقة والتي يصعب إزالتها. يمكن شطفها في هذه الدورة ليسهل غسلها في برنامج آخر داخل هذه الغسالة. ثم عندنا خاصية تأخير الوقت.
بالنسبة لهذه الخاصية يمكن استغلالها في الدول التي تعمل بنظام التعريفة المخفضة للكهرباء ليلا، ويمكن تأخير الغسيل في هذه الغسالة حتى 24 ساعة. ثم عندنا خاصية منطقة النظافة الشديدة. هذه الخاصية مثالية للتحميل المختلط، حيث يمكن غسل القدور والمقالي وأواني الشواء ذات الاتساخ الكثيف في السلة السفلى، والأواني ذات الاتساخ العادي في السلة العلوية. تقوم الغسالة بتركيز ضغط الرش ورفع حرارة الشطف على الأواني شديدة الاتساخ والموضوعة بالسلة السفلى. هذه الخاصية يمكن تفعيلها مع البرنامج المكثف والأوتوماتيكي والاقتصادي والبرنامج الحساس والبرنامج الهادئ أو البرنامج الليلي. ثم عندنا زر خاص بوظيفة توفير الوقت. عند تفعيلنا لهذه الخاصية نقوم بتقصير الوقت بمقدار 20 إلى 60%، وذلك حسب البرنامج المختار. وفي المقابل تقوم الغسالة برفع استهلاك الكهرباء والماء للحصول على غسيل جيد في وقت أقل. وهذه الخاصية تعمل مع جميع البرامج باستثناء البرنامج السريع وبرنامج الغسيل المسبق. ثم عندنا الزر الخاص بالنظافة الفائقة. عند تفعيلنا لهذه الخاصية تقوم الغسالة برفع درجة الحرارة والحفاظ عليها لأطول فترة ممكنة، وذلك لتحقيق قدرة تطهير فائقة. ويمكن استعمال هذه الخاصية لغسل ألواح التقطيع وتعقيم زجاجة الأطفال الرضع. هذه الخاصية تعمل مع البرامج الأربعة الأولى فقط، أي المكثف والأوتوماتيكي والاقتصادي والصامت أو الليلي. ثم عندنا زر التجفيف الفائق. عند تفعيل هذه الخاصية تقوم الغسالة برفع درجة الحرارة أثناء الشطف النهائي مع تطويل مرحلة التجفيف، وذلك للحصول على نتائج أفضل في تجفيف القطع البلاستيكية. من عيوب تفعيل هذه الخاصية وهو ارتفاع استهلاك الكهرباء قليلا. هذه هي الوظيفة تعمل مع جميع البرامج باستثناء البرنامج الأخير، أي برنامج الغسل المسبق أو الغسل الأولي. ثم عندنا الزر الخاص بتنظيف الغسالة. يجب تشغيل هذا البرنامج مرة في كل شهر على الأقل، وذلك لتنظيف الغسالة. وفي الأخير لا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بالضغط على الزر لايك، والله ولي التوفيق.